كل أطفال يحبوا الموسيقى، من يسمع موسيقى يصير يرقص حتى هو بعد بالمهد. أول أغنية محطة مهمة جدا في حياتي لما تعلمت الجيتار وأنا صغير ولحنت أول قصيدة، فعلا عملت لي شيء في جواي، يعني خلتني أحس أنه أنا جواي موهبة أنه أقدر أعمل موسيقى. غنيتها هي قابلت كتير لصباح. قابلت كتير، أنا تعلمت من صباح أنه أحب الحياة كتير. أول أغنية أنا عرفتها هي توتة توتة في حدوتة، هي أغنية ظريفة. أول أغنية غنيتها بحياتي كانت المحقق كونان. كونان كونان. أول أغنية عندي كانت لسه فاكر، بلشت أحفظها كان عمري 9 سنين، كنت غلبت بالكلام، صرنا بالكاسات نرجعها 100 مرة وأرجع أكتبها، أكتب لها كلام على أقدر أحفظه. من زمان كان اسمه شادي. أنا حفظت الأغنية دي وأنا عندي 4 سنين، كنت أسمع الأغنية وأعيدها تاني، وعدها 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 لحد ما احفظها. أول أغنية كانت كلامي ولحني، كان اسمها قولوا لا. كنت ساعتها وسط الطلبة في الجامعة عندي، طلعت غنيت ولقيت الناس بتصرخ وتامر تامر. كان أول جمهور لي هو الجيران، كان عمري 4 سنين وكنت أطلع على البلكون وأحط عصاية السلاتة.